شو كنت عم تدرس يا ولد؟ لكان شو يابي عم بدرس. ايه بدي اياك تبيض لي وشي قدام شيخ الكتاب. ايه بس. بس شو يا ولد؟ إيه ما بدك ترجع للميمة يابي؟ والله كانت كثير عم تساعدني بالواجب. لك هلا شو بدك انت بامك؟ صرت كبير لك حده لك شبك. استحوا الاولاد الصغار يقولوا بدي الماما. شبك؟ صرت كبير بدي جوزك انا. عن جد يابي؟ معلوم، بس هلا دروس وخراس. ايه في سؤال ما عم بعرفه. إيه اذا درسته بتعرفه. إيه ما قلت لي امتى بدك ترجع الميمة؟ شو هو السؤال؟ خلصني. عدت 5 من البرمائيات. شو هاد؟ 5 من البرمائيات؟ عدت 5 من البرمائيات. زلحفة وثلاث تماسيح صاروا 5.